السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bienvenue tout le monde sur la chaîne YouTube SPCIUS. Inshallah بحول الله غادي نشوفوا ensemble التتمة ديال لا سيميولوجي ديال بيان سور سيميولوجي ديجستيف اللي توقفنا في ليبيزود 10 واللي مازال ما كملناش، وان شاء الله بحول الله نقدروا نزيدوا ايبيزود واحده اخرى بها غادي نختموا سيميولوجي ديال السيستم ديجستيف وندخلوا في سيميولوجي ديال اوتر سيستم. دابا تحاولوا انكم تركزوا معايا باش يكون فيديو قصير بزاف ان شاء الله بحول الله وما نطولوش فيه بالهضره وتستافدوا اكبر استفاده ممكنه. غادي نشوفوا مجموعه كبيره من لي سيمبتوم وغادي نقسموها لثلاثه ديال الاقسام: لي سيمبتوم كونسيرنون ليستوما، لي سيمبتوم كونسيرنون لا غات اي لي سيمبتوم concernant le foie. صافي فركزوا معايا بيان سور. الا قدرتوا انكم تجيبوا ورقه وستيلو وتقيدوا هادشي اللي غادي نقول لكم كوم دي نوت، فهادشي هذا يكون تري بينيفيس بور فو وان شاء الله غادي يوصلكم لوبجيكتيف اللي بغيتو. فغادي نبداو باول حاجه اللي هي ليستوما. وليستوما كنبداو ديما بالكاسترالجي ومعروفه بزاف لا كاسترالجي. كوم ديفينيسيون هو واحد يعني دولور à l'estomac généralement très vif localisé à l'épigastre. l'épigastre فين كيجي؟ l'épigastre كيجي تحت سترنوم، يعني في البارتي اللي كتسالي فيها السيستم ريسبيراتوار كيبدا فيها سيستم ديجستيف واللي كيكون بالضبط فوق ليستوما. وبيان سور ان شاء الله بحول الله غادي تكون في الانستغرام، غادي ندير دي ستاتيو غادي نشرح فيها تقسيمات ديال لابدومين، يعني شنو هو ليبيغاستر، شنو هو لي زوتر بارتي ديال لابدومين بالضبط فين كيكونوا. غادي نديرها ان شاء الله بحول الله هذا النهار هذا في الانستغرام، دخلوا شوفوها. الانستغرام غادي تجبروه لتحت في الديسكريبسيون ديال الفيديو. ثاني حاجه كما قلنا هو واحد لا دولور. صافي غادي تشوف شي واحد عنده هاد لا دولور هادي وكيشد في ليبيغاستر في البارتي ايبيغاستريك ديالو، غادي تقول بان جينيرالمون غتكون عنده غاسترالجي كوم سيمبتوم، ولكن غاسترالجي تقدر تكون سيمبتوم اللي كيدير لنا بزاف ديال لي باثولوجي. تري بيان. بحال هاد لي باثولوجي كندويو على لي سير يعني السوراسيون يعني في الاستوما، كندويو على لي تيومور صافي غاستريك لي تيومور غاستريك، كندويو على غاستريت هي انفلاماسيون او نيفو ديال الاستوما، كندويو على لي زانتوكسيكاسيون مثلا شي واحد كلا واحد اوفردوز ديال شي ميديكامون اللي كيدير مثلا لي زانتوكسيكاسيون يعني ديجستيف. وندويو على انديجيسيون ستادير عندنا مثلا بروبليم مثلا في لاسيديتي ديال الاستوما، بروبليم في لي زونزيم، بروبليم اون جينيرال في ديجيسيون يعني في الهضم اللي كيكون او نيفو ديال الاستوما. هادو دي باثولوجي هاد لي باثولوجي من في الاعراض ديالهم كتكون غاسترالجي. اوكي، فغاسترالجي هو واحد سيمبتوم اللي كيكون جينيرالمون دولور. اوكي صافي اتفقنا الاخوان، هذا باين بزاف. ثاني حاجه هي ندويو على ميتيوريزم ابدومينال. وهذا الميتيوريزم ابدومينال سهل بزاف. كوم ديفينيسيون هو une accumulation d'air dans l'estomac ou dans les intestins qui s'accompagne des sensations de ballonnement. شنو كيعني هادشي؟ كيعني بالضبط مازال حنايا في الاستوما وكندويو على الاستوما وتقدر هذا يوصل حتى لي زانتستان بجوج بهم. هادو واحد الكوميلاسيون يعني واحد التجمع مهم ديال الهواء او نيفو ديال الاستوما ولا او نيفو حتى ديال لي زانتستان، ما كيكون غالبا بزاف جينيرالمون في الاستوما. وهاد الكوميلاسيون كيعطيك واحد السونساسيون، يعني باش كتعرف هادي، باش كنعرف انا ان عندي كوميلاسيون ديال داك لاغ، كنعرفوا بواحد لا سونساسيون يعني بواحد الاحساس ديال بالونمون ستادير كنحس بحال الاستوما ديالي ولا لي زانتستان منفوخين، كنحس بهم منفوخين تو سامبلومون. وهاد سونساسيون بالونمون راه هو بحد ذاته سيمبتوم، وهذا هو السيمبتوم ديالنا الثالث اللي داخل في المجموعه ديال الاستوما، وهو كوم ديفينيسيون سي اون سونساسيون دو غونفلومون، يعني بحال عندك واحد لا غونفلومون او نيفو ديال الاستوما ولا او نيفو ديال لي زانتستان يعني au niveau de l'abdomen en général, habituellement lié à l'accumulation de gaz, ou le gaz كنعنيو به l'air ou là certains gaz. مثلا كاين des opérations كيتسمى des opérations par cilio. مثلا par exemple نهضر لكم على الفيسيرال كدير فيه واحد لوبيراسيون كتسمى l'ablation ديال الفيزيكول. صافي وهاد لابلاسيون ديال الفيزيكول كندوي على الفيزيكول بيلير بيان سور. هاد لابلاسيون هادي كيدار بارسيليو وكتقدر دارتها اوفيرت، وهاد بارسيليو هادي كنضطروا اننا ندخلوا دي غاز لابدومين. اوكي، وهاد لي غاز هادو ندوي عليهم ابري ان شاء الله بحول الله يقدروا يديروا لنا هاد البروبليم هذا.
اوكي. مي حنا اون جينيرالمون كندويو على لا في هابيتويل واللي كيقدر يكون فيها هاد السونساسيون هذا ديال غونفلومون واللي كيكون باغ دي غاز، وغالبا في لافي يعني كوتيديان ديال الانسان كيكون غير باغ لير. صافي اوكي الاخوان. وفي الاخر غادي نستنتجوا استنتاج بسيط ان هذا الميتيوريزم ابدومينال كيعطينا سيمبتوم ديال البالونمون ابدومينال، والعكس صحيح. صافي حنا شفنا دابا 3 ديال لي سيمبتوم اللي غتقدر دير واحد لا ليزون بيناتهم وتعقل على كل واحد فيهم انطلاقا من الاخر. صافي. وهنا ان شاء الله تقدر ما يتنساوليكش اللي ترد البال مزيان، وهادشي هذا خصك تبقى تعقلو بطريقه اللي ذكيه وما تبقاش غير كتحفظ هكاك في السما. اتفقنا الاخوان؟ نشوفوا دابا لي سيمبتوم ريلاسيونيل مع لو فوا، وهاد لي سيمبتوم كيبداو بواحد الحاجه كتسمى لي باثوميغالي. وهاد لي باثوميغالي غادي تسمعها في زوبيتو بزاف طونكو انفيرميير ولا اتيديون ميدسان ولا اتيديون انفيرمي، فغادي تسمع هاد لي باثوميغالي واللي داخله في بزاف ديال لي باثولوجي. شنو هي ايباثوميغالي؟ كون ديفينيسيون ايباثوميغالي هي لوغمونطاسيون دو فوليوم دو فوا. صافي. كيفاش اغمونطاسيون دو فوليوم دو فوا؟ ما فهمتش. يعني الفوليوم دو فوا كيكون اوغمونتي، الحجم ديالها ماشي هو الحجم العادي. صافي. وكتكون كتبريزونطي لنا بزاف ديال لي باثولوجي. يعني فين كنقدر نشوف انا هاد لوغمونطاسيون دو فوليوم دو فوا؟ بيان سور كتقدر تشوفو في لي راديو، يعني لي زيكزامان راديولوجيك اللي كيداروا كتقدر تشوفو بشكل واضح، وحتى في ليكوغرافي اكسيتيرا. ف السيروز هو من لي باثولوجي اللي كيكون كيتميزوا بهاد لي باثوميغالي، وتيومور ايضا، لي كيست، لي زابسي، ليبرتونسيون بورتال. فهادو حوايج كيتميزوا هادو لي باثولوجي. كل باثولوجي ان شاء الله غادي ندويو عليها فاش كندويو على باثولوجي ميديكال، باثولوجي شيرورجيكال، غادي ندويو على هاد لي باثولوجي. هادشي كلشي عارفهم، لي كيست حتى هما، لي زابسي هادشي معروف. مي ان شاء الله بحال غادي ندويو عليه بالتفصيل ابري. ليبرتونسيون بورتال حتى جو بونس بان درجناها في لي زيبرتونسيون ارتيريال اللي ديجا دوينا عليه. تاني حاجه غادي نشوفوا اللي عندها علاقه بلو فوا هي الكوليك هيباتيك. الكوليك هيباتيك كلشي كيعرفها جو بونس، ما كاينش شي واحد دخل لوبيتال ما كيعرفش شنو هي كوليك هيباتيك. وكوم ديفينيسيون الكوليك هيباتيك كنقولوا هو سي ان سيندروم دولورو ابدومينال. شنو هو سيندروم؟ راه كاين فرق ما بين لي سيمبتوم اللي كنا كنقولوا دابا وسيندروم. وهاد القضيه هادي راه خصك تكون عارفها من ليبيزود 1 و 2 اللي هضرنا عليهم سميتو في لا سيميولوجي. ولا ما كنتيش عاقل غتعرف ان خصك ضروري تكون دير لي نوت ديالك باش تبقى تراجع فيهم. وهذا الشيء علاش ديما كنأكد وكنقول ضروري دير لي نوت في شاك فيديو كتحضروا معايا، لان داكشي كيتنسى. صافي. ضروري كيتنسى. ما تقولش وي راني فهمت دابا راه ما غاديش ننسى، لا راه غادي تنسى. ولكن فعوض انك ما تمشي وتعاود لي كور كاملين باش تفكر، حسن غادي تشوف غير الدفتر وغتشوف لي نوت ديالك وغادي تعقل على داكشي كامل وبالزربه. وهادشي اللي غادي وهذه هي الاستراتيجيه اللي تبقاو ديروها حتى في بيان سور في لي زيكزام ديالكم. صافي. يدردوا البال معايا. كوليك هيباتيك. الكوليك هيباتيك هو سي ان سيندروم دولور ابدومينال، يعني كاين واحد لا دولور او نيفو ابدومينال، ولكن غاستراجي حتى هي واحد لا دولور او نيفو ابدومينال. لا، هنا فاش كندويو على البارتي ابدومينال كندويو على حساب كل باثولوجي وعلى حساب كل سيمبتوم عند واحد البارتي دولوروز. مثلا غاسترالجي البارتي اللي هضرنا عليها هي ليبيغاستر، اوكي. ولكن كوليك هيباتيك البارتي اللي غادي تشوفها دولورو واللي غادي تقول له فين كتحرقك بالضبط هي ليبوكوندر دروا. ليبوكوندر دروا فين جات في هذه النقطه هذه اللي كنشير لها دابا بالسهم، اوكي. وان شاء الله بحول الله اللي حضرتوا على لي ستاتيو اللي كندير في سميتو في الانستغرام غادي تشوفوا الشرح ديال التقسيم ديال الابدومين. صافي. وغادي ندير شي فيديو ان شاء الله ابري في اليوتيوب نشرح التقسيم هذا. شنو هو اون جينيرال؟ دابا قلنا هو سي ان سيندروم دولور ابدومينال اللي هي اون اوبستاكل سور لي فوا بيلير. كاين واحد اوبستاكل سور لي فوا بيلير واللي هما لي كوليك. كاين واحد الحجر صغير كيكون في لي فوا بيلير. لي فوا بيلير هو واحد لي فوا اللي كيربطوا لنا ما بين الفيزيكول بيلير والفوا وسميتو. وهاد لي فوا هادو كيكون فيهم هاد الحجر الصغير وكيدير كيكون انفلامي، يعني داك الفوا بيلير كيكون انفلامي وكيدير لنا دي سونساسيون دولور بيان سور. فهذه هي يعني سيندروم الثاني عندنا سيمبتوم ديال لي باثوميغالي وسيندروم ديال كوليك هيباتيك. هادو جوج ديال الحوايج اللي كنعنيو بهم ولا اللي كنخصو بهم الفوا. غتبقى لنا لا غاط وغادي نشوفوا واحد الحاجه كتسمى
سبلينوميغالي. وسبلينوميغالي حتى هي كتسمع بزاف، وما كنظنش انك الا كنتي دخلتي الميليو دو طرافاي ولا قريتي واحد العام في سميتو في الدومين سونتي انك ما غاديش تكون سمعتيها. وسبلينوميغالي هو اوغمونطاسيون دو الفوليوم ديال لاغات. فاش كندوي على ليباتوميغالي فهادي كونسيرنو لو فوا، مي سبلينو كندوي كونسيرنو لاغات صافي. ولاغات وهاد الاوغمونطاسيون دو الفوليوم ديال لاغات حتى هي كنعرفوها من خلال مثلا زيكزامان راديو ولا ليكو ولا شي حاجه بحال هكا، وسكانير اكسيتيرا اكسيتيرا. هادو الحوايج اللي كيخليونا نعرفوا هاد الحوايج هادو ديال الاوغمونطاسيون دو الفوليوم ديال لاغات بلو فوا اكسيتيرا. لي سيمبتوم ولا عفوا لي باثولوجي اللي كيكون فيهم هاد الاوغمونطاسيون ديال الفوليوم د لاغات بحال لي انفيكسيون د لاغات بيان سور، لي تروبل ديال سيركيلاسيون سيستيم بورت. هنا غادي تقولوا لي عاوتاني شنو هو السيستيم بورت. السيستيم بورت هو واحد السيستيم فينو و ارتيريال يقدر يكون داخل فيه حتى هو الارتير اللي يغذي لنا بيان سور بزاف ديال لي زورغان منهم لاغات، واللي كيغذيه لنا بيان سور بلي زاليمون اللي كيحتاجو وبالاكسجين. هو سيستيم فينو او ارتيريال يعني سيستيم سونغون صافي. ولوسيمي هو واحد الكونسير اللي كيقيس لنا لا مويلوسوز صافي. وهادشي ان شاء الله في حوله فاش قلت لكم غادي ندويو على هاد لي باثولوجي غادي ندويو على هاد لي سيمبتوم ان شاء الله عاوتاني، وغادي نقولوا مثلا سبلينوميغالي من لي سيمبتوم اللي داخله لنا في هاد الباثولوجي مثلا ديال لوسيمي. وسبلينوميغالي ما غاديش نعاود نشرحها لك، اين فوا نقولها لك غادي تكون تصنتي لا سيميولوجي وعارف بانك كتعني لوغمونطاسيون دو الفوليوم ديال لاغات. هادشي علاش انا كنعطيكم واحد الحاجه كتسمى لا سيميو اللي غتعاوننا ابري فاش انت تكون عارف اشنو هي هاد الكلمه صافي. اوكي تفهمنا الاخوان؟ كنظن بان غادي نكتفيو بهذا القدر هذا، ويقدر يكون فيديو اخير غادي ندوي فيه على شي حوايج باقيين لي سيمبتوم مازال ما ذكرناهمش في السيستم ديجيستيف. وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى يكون هذا السيستم هذا يقدر ينفعكم ويوصل لكم بزاف ديال لي سيمبتوم ولي سيندروم اللي ما كنتوش كاع عارفينهم وكتسمعوهم وما ضابطينهمش وما فاهمينهمش. فاللي كنتمنى من الله سبحانه وتعالى يكون هادشي فاتكم. نتلاقاو في الانستغرام راه كندير بزاف ديال الانفورماسيون تما، وغادي نبدا كندوي على بزاف ديال المواضيع. دي كاين هنا وكيسمع هاد الفيديو يمشي تما ويتابونا، ما غادي يخسر والو، غادي يوصلوا كاع لي انفورماسيون وكاع سميتو الحوايج اللي كنطرق لهم يعني بشكل مستمر. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ما تنساش نشر هذا الفيديو، كتنشر غير الانفورماسيون عندك شي جروب نشر فيه، وهذا مكان. السلام عليكم.